اهلا بكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. في الفيديو ده اقول لك على تحذير مهم جدا خصوصا كل المبتدئين في تربية طيور الزينة. لو انت عندك قفص طيور في اكلات خارجية زي كده، معظم الاقفاص الجديدة بتكون باكلات خارجية. اقول لك على تحذير مهم جدا، لو ما عملتوش ممكن لا قدر الله تفقد طيورك في ثانية. يلا بينا نبدأ الفيديو. زي ما قلنا في المقدمة، معظم الأقفاص الجديدة بيكون الأكلات بتاعتها خارجية بالطريقة ديت. طبعا الأكلة الخارجية ديت حلوة مش وحشة، خصوصا إن المبتدئ في تربية طيور الزينة بيجد صعوبة إن هو يفتح القفص عشان يحط أكالة جوه، لأن لو فتح القفص عشان يحط أكالة جوه ممكن العصافير تطير منه. ممكن هو بيفتح كده العصفور يطير منه في ثانية، يلاقي العصفور طار ما يقدرش يجيبه تاني. ممكن يخاف يحط أكالة جوه القفص، لأن لو حط أكالة ممكن العصفور يعضه. فدايما المبتدئ بيلجأ للأكالة دي، بتكون بالنسبة له حلوة جدا وهي مفيدة. طبعا هي عملية وكويسة وسهلة في تغيير الأكل، كل الكلام ده كويس، مفيش أي غبار عليه. إنما التحذير اللي أنا جاي أقوله لك النهاردة هو الخلطات، سواء بيض بالبقسماط أو قمح منقوع أو خضروات. أي خلطة هتحطها للعصفور في وقت الصيف، لو كان القفص بيتعرض لأشعة شمس مباشرة أو لتيار هواء سخن مباشر، الأكل بيفسد جوه الأكالة ديت في وقت قليل جدا، على عكس الأكلات التانية اللي بتبقى مفتوحة. فممكن في لحظة يسم العصفور وتلاقي العصفور مات منك. عشان كده بننصح لو هتحط أكل جوه الأقفاص ديت في الوقت ده يكون عندك اختيارين: يا اما هتجيب اكالة خارجية ودي ليها كذا شكل زي ما انت شايف فيها، ممكن تجيب شكل فخار، ممكن تجيب اكالة زي كده دي بتبقى حجمها صغير عشان لو ما عندكش مكان جوه القفص، لو عندك قفص صغير. وفي اكاله زي كده دي بيبقى فيها مكسم العصفور بيقف عليه وبياكل، الاكاله دي برضو كويسه جدا. طبعا الاكلات ديت ما بتبقاش سعرها غالي، يعني سعرها بتروح من 5 جنيه ل10 جنيه، ولو هتجيب من السوق كمان هيكون سعرها اقل من كده. انما لو انت زي ما قلنا مبتدئ وخايف العصفور يطير منك تفتح القفص، او خايف تدخل ايدك جوه، او مفيش مكان جوه القفص اللي انت تحط فيه الاكاله ديت، في الوقت دوت هتضطر ان انت تحط الميكس بتاعك سواء بيض بالبقسماط او كده جوه الاكاله ديت. في الحاله دي هنصحك ان انت ما تكترش الكميه، يعني تحط معلقه صغيره من الخلطه جوه الاكاله، يا دوب على قد الجوز يقدر ياكله في وقت قليل وما يقعدش عشان ما يفسدش. تاني حاجة اللي انت ما تسيبش الوجبة اكتر من 4 ساعات عشان ما تفسدش جوه الاكالة. بعد كده هتشيل الاكالة وتغسلها كويس وتبتدي تحط خلطة الحبوب بتاعتك تاني. يفضل برضو ان القفص ما يتعرضش لتيار هواء مباشر سخن او لاشعة شمس مباشرة، علشان تضمن ان الاكل ما يفسدش جوه الاكالة ديت. ده كان تحذير مهم جدا لازم نقول عليه، لاني اعرف حد الطيور بتاعته ماتت بسبب الاكاله ديت. طبعا في ناس ممكن تقول لي انا مربي طيور بقالي فتره في الاكلات ديت وبحط خلطه بيض بالبقسماط وما بيحصلش اي حاجه. طبعا المكان بيختلف من مكان لمكان ودرجه الحراره بتختلف. في واحد ممكن يكون عنده الجو كويس، الشمس ما بتتعرضش للقفص وقت كبير او بصوره قويه. في واحد تاني ممكن يكون المكان بتاعه وحش شوية، فمن مكان لمكان بيفرق، فعشان كده كان لازم اللي احنا نحذر. زي ما انت شايف انا حطيت خلطة الحبوب في الاكلات الخارجية، وهبتدي احط قمح منقوع في الاكالة الداخلية اهو. بكده اكون هويت القمح، ما كتمتوش، لان الاكاله الخارجيه ديت بتبقى مقفوله زي ما انت شايف، مقفوله خالص، وبيبقى في مكان يقف عليه العصفور ويخش بدماغه. فالقفله ديت بتعمل كتمه وسوء تهويه للوجبه اللي انت حاططها. لو حاطط حبوب مفيش اي مشكله، لكن لو حاطط قمح او بيض بالبقسماط في الوقت ده بيكون الجو كاتم جدا وقافل على الوجبه.
ادي اكله تانية بشكل تاني، حطيت برضو فيها قمح وابتدي اقدمها للطيور. لو انا مضطر ان انا اقدم اكل في الاكلات الخارجيه، ما عنديش اكلات تانية او مش هقدر افتح باب القفص لاني مبتدئ في تربيه الطيور او بخاف منها، ساعتها هحط في الاكله ديت معلقه صغيره من الوجبه بتاعتي و4 ساعات، وهشيلها وابتدي اغسلها واحط الحبوب بتاعتي وارجع عادي مفيش اي مشكله. طيب لو عايز احط خضروات او كلام زي كده، ممكن بمشبك بتاع الغسيل، واسقط عود الجرجير مثلا من هنا اذا كان جرجير او ايا كان، وامسكه بالمشبك بحيث ان انا ما افتحش باب القفص. بكده يبقى حمينا طيورنا وانقذناهم من حر الصيف ومن فسد او فسدان الطعام اللي يؤدي لموت الطيور. في نهايه الفيديو اتمنى اكون استفدت مني باي معلومه، يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك القناه عشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.